السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه حصة بدأناها إن شاء الله، هي عبارة عن حلقة دينية إسلامية تربوية اجتماعية. وشنو في المجتمع؟ في المجتمع، ماشي في منبر تاع مسجد ولا في البلاطو ولا في الشارع إن شاء الله. أيما إنسان عنده سؤال، هذاك السؤال نقدر نحوله إلى حصة اجتماعية. اليوم درنا حصة للتحذير من تجارة المخدرات. التاجر شكون هو؟ هاو بولحية، واسمه؟ رياض. سي رياض. هذا اليوم يصور أنه تاجر مخدرات، والضحية هو وليد. وليد جاء باش يشري مخدرات على هذا التاجر. في النهاية الحمد لله تدخل الشيخ وذكرهم بالله وبرسوله. واش كانت النتيجة؟ النتيجة التاجر تاب واستغفر وندم ورجع إلى الله، والضحية أعطانا كلمة تاع رجال باللي ماشي يعاود يشري، ما يزيدش يعاود يشري، والتاجر أعطانا كلمة تاع بس رجال. هدم يا أخي. شفتوا الشعب الجزائري شحال هايل؟ الله يحفظك. لا يمنا باش نقدموا النصيحة. بارك الله فيك شيخ. ربي الله يجازيك. يحفظك شيخ. بارك الله فيك. الله يحفظك. شكرا. الله يحفظك.